ايوا الجزائر والمغرب. الجزائر والمغرب، مقابلة لا يمكن أن تتوقعها ولا تتوقعها وتجي فيها، ما يمكنش. ولكن حنا كمغاربة تنتمناو أن المنتخب المغربي يربح، تنتمناو. ولكن كرويا لحد الآن، كرويا من هادشي اللي شفنا حنايا في دور المجموعات، راه المنتخب الجزائري أقوى. هو هجوميا. هجوميا. والمغرب أقوى دفاعيا. ها علاش قلت لك بيناتي. واخا انا تنقول ان الحظوظ عند ساوية. عند علاش؟ حيت انت تدافع هو تيهاجم، تقدر تصيد يماركي عليك، ولكن حيت هو اللي تيدير اكثر الهجمات عليك انت الا كنتي غادي تلتجئ للدفاع. Donc هو مادام تيهاجم عليك donc انت معرض للاهداف. انت الهجمات ديالك تيكونوا مرتدة ولا الهجمات ديالك تيكونوا قلال، تقدر ما تماركيش. Donc كاينه واحد الصعوبة. السلامي خصو يعاود يجمع راسو معنا هذا الدور هذا والدور الاخر. ماشي السلامي، سكتيوي. سكتيوي. ما عرفتش شنو كاين، يقدروا اللعابه بحال بن شرقي ولا دابا بغيتي توقع. عطيني توقع. هادشي اللي قلت لك كامل. عطيني خلاصه. المنتخب المغربي غادي يفوز. ياك؟ غادي يفوز ان شاء الله بشق الانفس، ولكن غادي يدوز. غادي غادي يتلاقى عاوتاني مع السعودية. انا بغيت نعاود نلعبوا مع السعودية باش نشوفوا السعودية عاوتاني باش يلعبوا الدوسيري ديالو. اللعابه اللي قالوا لينا خصهم يعاودوا يجيبوهم عاوتاني. عندك كنعاودوا معاهم ويربحونا هاد الخطرة. من حقهم. بصحتهم. من حقهم. الا ربحوا الله يسهل عليهم. هذاك الشيء اللي ولكن ان شاء كاين. الله انا في النهائي تنتوقع فوز المنتخب. واحد الكلمة.